لا تقول حيدر عاشور، هاي لا تقولها، انا عليها. حيدر عاشور. حيدر عاشور. لا حول ولا قوة الا بالله. خليل، زوجتك موكلتي. زوجتك موكلتي. انت ما لك علاقة، لا تجيب هاي الحكي، لا تجيبه. حيدر عاشور. حيدر عاشور. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. يا انت لا تجيب الحكي، انت صرت كردي، شو مو كردي؟ لا مو كردي. انت شنو كذا كنت تقول؟ ان شاء الله سيدي. حيدر عاشور. حيدر عاشور. لا حول ولا قوة الا بالله العظيم. شو خلص اللي انت جبته منين، وين جبت؟ يا ابي شوف انت شنو بغاتل؟ لا وراك. انت لا تحشي، ما انا اشيلك، سوي ايش بالعشي. حيدر عاشور. حيدر عاشور. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. يا بدي اعقدك، خذ عقدك. لا تقول شيء، اقول وراك. انا من اللي ارفع صبعي تحكي. يلا. حيدر عاشور. حيدر عاشور. ارفع صبعي هسه. لا حول ولا قوة الا بالله العظيم. خل ارفع صبعي وتحكي. يلا. حيدر عاشور، زوجتك موكلتي عذراء بشير على سنة الله ورسوله بمهر قدره المعجل 2,000,000 دينار عراقي، والمؤجل في الذمة عند المطالبة 5,000,000 دينار عراقي، فهل أنت موافق بالزواج من موكلتي عذراء بشير بالمهر المذكور؟ فإذا كنت موافق قل نعم. نعم. قبلت. قبلت. الزواج. الزواج. لنفسي. لنفسي. أي هسه تمام، بس مو تخربط بعد. حيدر عاشور. حيدر عاشور. لا بابا لا تحكي. ها؟ ليش ما صدقت بحاجة؟ أقول لك لا تحكي. شو احنا نظل احنا قاعدين ما تقدر شنو؟ لا عايز كمل. حيدر عاشور. حيدر عاشور. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا بنت هاي قلت لك لا تحكي يا جماعة، أنا أشير لك، أنا أشير لك. حيدر عاشور، متعتك موكلتي عذراء بشير على سنة الله ورسوله بمهر قدره المعجل 2,000,000 دينار عراقي، والمؤجل في الذمة عند المطالبة 5,000,000 دينار عراقي، فهل أنت موافق بالتمتع من موكلتي عذراء بشير بالمهر المذكور؟ فإذا كنت موافق قل نعم. لا. نعم. نعم. لا شنو نعم؟ نعم. قبلت. قبلت. التمتع. التمتع. لنفسي. لنفسي. والله هسه شوي بعد اسمي يقول نعم، يقول لي لا. حيدر عاشور. حيدر عاشور. لا تقول. لا حول ولا قوة. شلون بس؟ حيدر عاشور. حيدر عاشور. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا تجيب اسكت. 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 اسكت لا تحكي هسه. ما كنا بندخل شيء. هسه جيب. اكو ترى اجيب لك نص. تعرف تقول. حيدر عاشور، أنكحتك موكلتي عذراء بشير على سنة الله ورسوله بمعنى القدر والمعجل 2,000,000 دينار، والمؤجل في الذمة عند المطالبة 5,000,000 دينار، فهل أنت موافق بالنكاح من موكلتي عذراء بشير بالمال المذكور؟ فإذا كنت موافق قل نعم. نعم. قبلت. قبلت. النكاح. النكاح. لنفسي. لنفسي. حيدر عاشور. حيدر عاشور. لا حول ولا قوة إلا بالله. شلون بس أنا كل قلبي. حيدر عاشور، زوجتك ومتعتك وأنكحتك. ليش كنت؟ حتى أنا راح أتخدم ما شفت دربي بعد تليفون مني. ألو. يا أبوي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، حياك الله، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ نعم نعم حياك الله. بابا انت لا تحكي، لا تحكي، اسكت. وممكن شو يقول السيد؟ شو يقول السيد؟ من يقول لك اقول له ايه. شنو خوش؟ مطلوب؟ مو ترد وراه تسنخ بغبغاء. ان شاء الله خدمة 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 ان شاء الله، خدمة ان شاء الله، خدمة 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 ان شاء الله، خدمة ان شاء الله، خدمة ان شاء الله، ان شاء الله، خدمة ان شاء الله. ان شاء الله انت تتصل بي الجمعة الصبح ان شاء الله. خدمة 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 خدمة. حيدر عاشور. نعم. زوجتك ومتعتك وانكحتك. اسكت. شو هذا البلوى؟ انتم ما معلمين شنو؟ ما علمين شنو. شو طلع عليك؟ ما ادري اسكت.